يا صايب رقنا بيهم حين ديبلومهم عالفيزا 6 mois سلك لي روما. نحاربو بالشر اللي داير بينا، مازلنا بنفس القوة من اللي نهار اللي بدينا، مازلنا حابين نغيروا المنكر بيدينا ونبقاو هكا ديما حتى الموت تدينا، مازلنا. السلام عليكم l'équipe، معكم لطفي Double Kanon، تعرفوني. الاستاذ عمر مختار. عمر مختار معروف بالمسانده تاعو الرئيس بوتفليقه. مازال نساندو. وكنت انت مهتم ب la campagne تاعو وكلش. مهتم لهنا ب la campagne تاعو. واو، عندك déjà تاريخ في النضال، que ce soit contre le pouvoir ولا avec le pouvoir. Non, c'est pas ça. J'ai toujours dénoncé ce qui ne va pas. Et le quatrième mandat, j'ai soutenu Bouteflika وراني معاك نقول لك je le soutiens encore، الله يطول في عمره. ما شاء الله. انا l'idée اللي حبيت نوجهها لكم يا جماعه، انا je suis contre le quatrième mandat، هو il est pour le quatrième mandat. هذا لا يعني اني نكرهه يكرهني وكي نتلاقاو نسبوا بعضنا. C'est l'idée. On a un problème. حنا كي نقعدوا غير تحشموش، هو يقول لي ما تحشموش، انا نقول له ما تحشموش. L'idée أنا لا. اللي تهمني استقرار بلادي. ايوا، هاو خشنا في ال détail. يا استقرار استقرار وتقشف. Non, non. تضيعوا في الشعب انتم. تقشف. هذوك اللي في حصه هنا الجزائر عيطوا القضاء بالعمار، عيطوا القضاء بالعمار. الجزائر تقشف هذا. تقشف، رحتوا مديتوا الصوارد ومن بعد تقولوا الشعب يا سي لطفي. يا سنة جيت نقول لهم احنا متفاهمين، راح تعاركوا. سامحونا يا جماعه، نكملوا العركه. المهم احنا متفاهمين وحنا خاوه وحنا Passer à l'état civil هذه مهمه لي انا. يا ولدي بعتوا البلاد، خلينا. ما بعناش البلاد وما تباعش البلاد وما تقدر واحد ما يقدر يدار البلاد. يا قاده بن عمار، ارواح خويا، اخويا، يرحم والديك. والله المهم، أنا يا خويا ولدي شوف. حاب نمد رساله انا باللي نقدروا نتفاهموا malgré les idées، مشنا متفاهمين، ما تفضحنا كيف نتعاركوا. Bien évidemment, non, non, نتفاهموا. Voilà. Tu es contre, moi je suis pour. الله نقدر يسهل. نفهمك علاش، تفهمني علاش. Voilà. ما كان مشكل. هي كما يقول لك- اشوف خويا، انا نحبك بزاف، انا تحبس juste une chose, je suis passé par là. Oui. السبان هذه personnel اختي لهم le reste انا Je peux critiquer. انا معاك، critique اللي تحب. معاك. بصح السبان هذه لا خويا، je suis pas d'accord avec toi. D'accord. La seule chose que je te demande, autrement, critique كي تحب وغني، tu es un grand artiste، بصح J'accepte يا خويا la critique، voilà, j'accepte انا critique ان شاء الله. La critique، حبسوا برك ما السبان لا. تقتلونا في القبال وتضيعوا لنا في وادخل الشعب. وادخل معايا.